السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم جينا نستقبلوا الفائزين تاعنا في ال showroom تاع ماكسويل في الدار البيضاء اللي ربحوا معنا في الطنبوله تاع حق الملح. مرحبا بك مسيو. الله يسلمك خونا. الله يسلمك، ça va الحمد لله، كنا هنا ربي. كنتي واحدة من الفائزين في الطنبوله تاع حق الملح، قولي لنا واش رايك، واش احساس اثا cadeau ينك et qui je pense باللي c'est le meilleur cadeau باش تبرد في الصيف. قول لي في رايك واش ربحت؟ ما عنديش علمي، بصح شاركت في الطنبوله، قلت لي نربحوها ماذا بينا، يعني ça fait plaisir من عند ماكسويل المسابقة كيما هذه. J'aimerais que tu te félicites على هذا ال cadeau الشباب اللي ديتو، وان شاء الله تتبرد به في هذا الصيف. راك ربحت معنا غسالة اواني اللي حتفرح بها المدام ان شاء الله. ان شاء الله تكون فرحت به monsieur، te félicite encore une fois. هاوليك ال cadeau تاعك، une télévision من عند ماكسويل 40 pouces، ان شاء الله تشوفي به كاع les films يعجبوك. فرحت به بزاف ويعطيكم الصحة، ميرسي ماكسويل. تقدري تقولي لي منين جيتينا؟ جيت من وهران. مبروك عليك، هاوليك ال cadeau تاعك. الله يبارك، cuisinière ما شاء الله على كل حال، ça fait plaisir، يعطيكم الصحة على كل حال ماكسويل. ونشكر ماكسويل لهذه الفكرة هذه. اليوم جاتنا هاد الشطوره هذه اللي الوالدة تاعها شاركت في طنبوله حق الملح وربحت معانا parure تاع ذهب. واش تقدري تقولي لنا؟ يا فرحانة ماما ربحت معكم، يعطيك الصحة ماكسويل.